Évident ترونتري تقدر تسلك بها فلوس لا قدر الله عليك طوموبيل في الطريق، تشري بها من الانترنت، تسلك بها الماء، الغاز، فهمتني؟ نقدروا نديروا بهذه الحوايج الكل. انا ما كنتش نخلص بها خلاص، انا والله اول مرة نعرفها الحوايج هذه. عندك بطاقة ذهبيه. هي طيب، واش لازم ندير معاكم درك؟ ارفدها في ايدك الاخ، confirmer لنا تكون بطاقة ذهبية اللي متواجدة عندك حاليا. ها استنى نشوف. معليش. يا ربي يا كريم. هاي تموت في 3 30، كيفاش حتعاودوها لي وهي تموت في 3 30؟ اه. وفوق 3 30 الاخ كما طريقين يبدا في 62 80. آه نعم. 70 30 ولا 31؟ اه 31. كمل لي. كيفاه؟ كمل لي الاخ. ما على باليش مش باينك تعرف دمتها بكري. 96 95 45 40. 40 62 80. 70 31. عندك numéro téléphone واحد اخر؟ عندي numéro واحد اخر. اعطيهولي. 0 5 71 0 5 51. هذا اللي انا كلمتك به. لا هذا تيعي هذا، انت قاعد تعيط لي في الاوريدو. قاعد تعيط لك 5 51، اعطيني ال numéro الاخر. Numéro الاخر 0 0 7 0 7 1 0 7 71، الله اعلم 0 7 70. لو لازم نجبدو مع لو قاعد تهضر معايا كيف راح نجبدو. شوف الاخ ايش مكان صاحبك ولا يعطيه لك. استنى دقيقة بقى. خليك معايا. بصح وعلاه الاجراءات هذه داروهم لنا؟ ما فهمتش. انا بعثت لك فيه ال message برك. تبعت لي فيه ال message. Oui. يا bien ما كانش numéro، يجبد اي واحد يجبد لي numéro برك. لازم ال numéro الاخر obligatoire اخونا. لازم oui الاخ. اعطيني numéro تاعي تاع جيزي الثاني. 0 7 94. ها؟ 57. 57. ايوه 27. 23. 74. 74. Très bien. 0 7 94. 94 زيد تما شوفوني مليح والله ما قادر نقراها. ثبتني مليح دوك الاخ. 94 57. البطاقة تاعك غلط الاخ. بطاقتي غلطة. Numéro تاعها ثبت لي فيه 62 80. بصح يا اخي normalement انتم عندكم ال numéro تما، هذا هو ال numéro اللي عندي. ثبت لي برك الاخ، ثبت لي برك 62 80 70 31 هكا. الله يعافيك ماشي كاع نشوف مليح. 96 95 45 40. او غلط. هذا اللي قاعد يبان لي يا خونا. انت باش تبعث لي فيه كود ولا واش؟ Oui انا بعثت لك فيه ال message. يقول لهم يعيطوا في la poste يعطيوه لك برك وخلاص وبعث منه. 62 80 70 31. قول لي بصح الرقم تاعك هذا مش هو تاع la poste لا؟ كيفاه ال numéro مش تاع la poste؟ اللي قاعد تعيط به مش تاع la poste هذا ولا لا؟ اريد الاخر تاع la poste يخدموا باريدو ما يخدموا. La poste يخدموا باريدو. تعرفوا الجيرينو يا اخي؟ رجل اختك. رجل اختي. بربي ان شاء الله تلقى روحك عند الجيرينو يا واحد الالجيرينو يا كلب.